الخير حبيبي، حبيبي ما عندنا غاز، انا راح اروح يم صديقتي بس احمي الشاي واجي واسوي ريوق، ماشي؟ دير بالك على البيت على ما اروح وارجع. الله ياك روحي فكيني يا ويا ريوق يا ويا غدا ويا عشاء. روح خلنا ناخذ راحتي، خلنا نتونس. اهلا، نورتي، حياك الله. صباح الخير، عيدك مبارك، ايامكم سعيده، كل عام وانت بخير. مشتاقت لك بعد غياب 3 ايام، تو زوجتك جت علي وانا شيله. يلا حبيبي، اريد عيدي اليوم. جابك وش ورطك وياي؟ حلو، انا لوتي لبدت بالحمام، عبالي صدقت اروحن. خلنا اشوفك يا الخاين شو حسوي بيك. والله العظيم تستاهلين ابو الهديه يا مرتي يا غندره. هسه اجيب لك هديه عيدي. والله مو اني، هي صار ساعه تلح علي، شو اللي علاقه انا؟ جابك صار ساعه قال النبي تعال الغرفه خلينا نطش عيديه وخلنا نسوي شنو يعني، ما تستاهلين؟ انا صديقتك عاشرتك، ماكو هيك. بس حسبي الله ونعم الوكيل، اذا ما اشتكي عليك كم بالسجن بسيطه. اخ ظهري. برا، يلا طلع برا، ولك تخوني. اليوم تطلقني، اليوم دقيقة ما تظل يمك، انا من الناس عليك حيوان. ولك صار لك ساعة تقنع بيها وانا لوتي اللي بدت بالمطبخ، عباك رايحة، اليوم على سلفة سلفاك.